ما تقولي من الأول، ما بغيرك إلا الشديد القوي. ابسمتك يا تسنيم ما هو وسيم. وسيم وشكله حضاري. فعلا حضاري. شوفي عامل زي تمثال الحرية. أكيد بيلبس من إيف سان لوران. لوران لوران. شوفي نظارته من نينا فشة. نينا ريشي. غليونه يا الله، غليونه والكندرة واحد نفس اللون. طب حكيتيه قبل هالمرة؟ ما بتعرفيه؟ بس صار لي شهر كل ما باجي هون بشوفه، بس أشوفه بنتابني شعور غريب، تقولي كهربا ولطشتني. طب احكي معه. لا بس دي هي هي سعاد الحقي. ايش؟ هيو بقرب منك، شكله هو اللي بده يبدا مشروع العلاقة. خلينا نروح. لا لا خليكم، ما تتركوني لحالي. لا لا لازم نروح عشان نقعد عزول هلا. ما تتركوني، ما تتركوني. يما يلا اخوي، يلا فرجيني كيف بدك تصلها. هذه معركة وانت بطلها. محسوبك حرب ملحم مجحم مهاوش. ان شاء الله ما نكون خربطنا مزاجك. ايش؟ في فكرك مشروع لعلاقة؟ شو اللي بتحكيه؟ نروح انا وانتي سهرة بنت كلب، نروح على مسكو ديسكو بسكو، وبعدين انا حبيب، انا اعجبك، انا قاعد اسمعك بقول شعر. شو بتحكي؟ انا اعجبك فني ايه وها بس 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 انا مش من اللي بتفكر فيهم، انا غير. مالنا يابا مالنا، احنا اللي دهنا وحولنا البقم شبح. ابعد عني ابعد عني. ما كنا سمن ع حلاوة يا شعشبان. ايش ماكلة ملوخية وجاية فيا؟ اتركني اتركني. ماكلة متبل وجاي تتهبل. شو هالحكي البايخ هذا؟ لا مالك؟ صابتني صدمة. صدمة؟ ليش؟ التمثال اللي رسمت لك اياه في خيالي كسرته. اللوحة الحلوة اللي رسمت لك اياها بخيالي خربشت عليها خربيش الدجاج. خربيش الدجاج؟ يلا يلا يا شيخة، يلا يا شيخة. اتركني، قوم من هون، امشي. ليش امشي؟ بتعرف انت بتشبه شو؟ بشبه وائل الكفوري. بلا، بتشبه المثل اللي بيقول من برا رخام ومن جوا سخام.